الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا بإذن الله تبارك وتعالى. هذا اللقاء عن تفسير رؤية ركوب الجمل في المنام. ما تنسوناش بلايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وجزاكم الله عز وجل عنا كل خير. إذا رأى النائم في منامه أنه يقوم بركوب الجمل ويسيطر عليه فتلك إشارة إلى الاستفادة من شخص غريب عنهم. تفسير رؤية ركوب الجمل والخيل في المنام تشير إلى الطموح والصبر وقضاء حوائج الناس وقضاء حوائج صاحب الرؤيا لنفسه. ركوب الخيل والجمال في المنام تدل على السفر والتراحيل يعني اللي يشوف اللي هو بيركب إجمال أو خيل يبقى هيسافر بإذن الله عز وجل. إذا رأى النائم أنه يركب جملا ويسير في طريق مجهول فتلك إشارة إلى ضياع وتهاون ووحدة الرائي. يعني اللي يشوف اللي هو راكب جمل في طريق مجهول يبقى في حاجة ما هتحصل له، هو ما كانش متوقعها يعني. رؤية الجمل في المنام هي رؤية تحمل بشرة سرة للرائد بصفة عامة. رؤية الجمل بصفة عامة كويسة. ورؤية الجمل البني تشير إلى أن المقربين من صاحب الرؤيا يحبونه ويعتمدون عليه لأنه شخصية تساعدهم كثيرا. وإذا رأى النائم في منامه جملا باللون البني فتلك إشارة إلى شخص مصابر وصبور وصالح. يعني رؤية الجمل باللون البني دي بتدل أن صاحب الرؤيا إنسان كويس. وربما تدل رؤية الجمل البني في المنام إلى أن الرائي سيغير مكان إقامته أو عمله أو ربما سفر جديد، والله أعلى وأعلم. رؤية الجمل الأبيض في المنام هي رؤية محمودة تدل على الخير والبركة لصاحب الرؤيا، والله أعلم. رؤية الجمل الأبيض في المنام تدل على النقاء والجمال والمصابرة. إذا رأى النائم في منامه جملا باللون الأبيض فتلك إشارة إلى أنه شخص صالح وصبور وتقي. إذا رأى النائم في منامه أن هناك جملا باللون الأسود هائجا فتلك إشارة إلى وجود خلافات بينه وبين المقربين منه، والله أعلى وأعلم. كما تشير تلك الرؤيا على أن الرائي غير راض عن حياته في الواقع. ورؤية الجمل الهائج في المنام دليل على الغضب الشديد وعدم وجود الراحة بالنسبة لصاحب الرؤيا. رؤية الجمل الأسود في المنام دليل على الشجاعة وقوة الرائي، وللأسف أيضا فرؤية الجمل الأسود في المنام دليل على ظلم وسيطرة الرائي في بعض الأحيان. يعني بعض الأحيان ممكن الدل اللي هو بيظلم بعض الناس يعني، فيخلي باله ويتراجع عن هذا الظلم ما يستمرش فيه. إذا رأى النائم في منامه جملا فتلك رؤيا محمودة تدل على أن النائم شخصية قيادية. ورؤية مطاردة الجمل في المنام تعني وقوع مصيبة في حياة صاحب الرؤيا، والله أعلم. إذا استطاع الرائي السيطرة على الجمل في الحلم فتلك إشارة أن صاحب الرؤيا سيقوم بهدية شخص ما ومساعدته في طريق الهداية. إذا رأى النائم في منامه أنه يقوم بالنزول من على الخيل أو الجمال فتلك إشارة أنه سيمرض مرضا خفيفا لفترة قصيرة وسيشفى بعد ذلك بإذن الله عز وجل. كذلك رؤية النزول من الجمل في المنام تدل على إلغاء سفره أو لصاحب الرؤيا. يعني هو كان هيبقى مسافر فسفره هيتلغي، أو أحد قريب منه يعني كان مسافر برضه وسفره هيتلغي، مقرب منه في البيت عنده يعني. رؤية السقوط والوقوع من على الجمل في المنام تدل على تعرض الرائي لحادث صعب أو إصابته بمرض ما سيلزمه الفراش لفترة ما. دي بقى السقوط والوقوع للأسف بقى وحش.
تدل رؤية السقوط من على الجمل في المنام إلى أزمة مالية يمر بها صاحب الرؤية، كما تشير تلك الرؤية على حدوث أزمة في دراسة أو عمل صاحب الرؤية. وكذلك فقد تدل على تعرض الرائي لأزمة عاطفية شديدة تؤثر عليه. إذا رأت المرأة المتزوجة في منامها جملا صغير داخل منزله فتلك إشارة إلى حمل إن شاء الله تعالى. يعني المرأة المتزوجة إن رأت جمل صغير يبقى إن شاء الله تحمل قريب. وتدل الرؤيا بشكل عام على الخير وافتتاح مشروع صغير، وهذا المشروع سينجح كثيرا ويتحول إلى مشروع ضخم وكبير بإذن الله. رؤية الجمل الصغير في المنام تدل على الخير وبشرة وتحقيق الرائي لمراده إن شاء الله سبحانه وتعالى. رؤية الجمل في المنزل ولكنه مخيف فتلك بشرى غير محمودة، حيث تدل على الهم والمرض، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. أنا أحلم رؤية ركوب سيارة لأمن، رؤية ركوب سيارة الأمن بصراحة دي ما شفتهاش لسه يا أمال، يا أستاذة أمال. إن شاء الله لما أبقى أشوفها أبقى أحضر لها حلقة يعني كاملة عن الموضوع ده. حلمت أنني أحط منوكير أظافر أبيض وأحمر وأنا مطلقة، طليقي راجع. بصراحة برضو ما قرأتش عن الموضوع ده لسه. إن شاء الله يعني إن نحضر حلقة عنه ونشوف نظامه إيه وكده يعني. إنما أنا مش عاوز إيه أتكلم كلام كده أي حاجة وخلاص. فحضر له حلقة إن شاء الله ونعملها ونقولها يعني ونذيعها لكم. بس عشان يا إخوانا دي أمانة يعني زي ما انتوا إيه. بس ما تنسوش بقى قراءة آية الكرسي بعد كل صلاة مكتوبة وقبل النوم، ولا تنسوا قراءة سورة الملك كل يوم بعد صلاة العشاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: سباب المؤمن فسوقه وقتاله كفر. وفي حديث آخر: سباب المسلم كالمشرف على الهلكة. صحيح الإمام الألباني في الجامع، وصحيح عند البخاري ومسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: سبب المؤمن فسوقه وقتاله كفر. وقال صلى الله عليه وسلم: سبب المسلم كالمشرف على الهلكة. الحديث صحيح عند الإمام البخاري ومسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أكثر منافق أمتي قرؤوها. صحيح الإمام الألباني في الجامع. وقال صلى الله عليه وسلم: الخيل في نواصيها الخير إلى يوم القيامة. صحيح الإمام البخاري ومسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: ليس المسكين الذي ترضيه الأكل أو الأكلتين، ولكن المسكين الذي ليس له غنى ويستحيي أو لا يسأل الناس إلحافا. صحيح الإمام البخاري.